مايك وصاد من القيادات العليا، كبار نجح شخصين بحي ابن نجح المايك. ماكو يشمل بغداد، طكشة للعاصمة، يفلش بغداد ويكسب شرف رأسه. يقول بروح بغداد وتنبش هالمكتبة وتفوز بمحور، لا يريد علاج ولا دكتور. افلش بغداد وزيونه وتهديدا للمنصور، انزل عليه كمان اخوي بدر ازدة الصوت. انتم الاناث ونحن الذكور، نحن الاسياد وانت العبد المأمور. يقول ما يكون ناصي تعنيف الكسرة اختصاصي، شزور مذنب ولا برص، لو تموت عدد ما تتدف بخاصي. لا لك الشمك فكتي وقناصي، اقول لامك بزبط بطبصي. الجال شيء ما تقول لي ابن البياصي، اقول لامك هاك زق وقرصي. ترصي لاني الفرح رصد، هاك زب ومصدر زب طبا وقصصي. مايكي اسطوري اخوي ابو درع والحواري، اقول لامك بزب تاثري، وعلى زب سير وما زب طير وزب تفجري، امك تصيح زب بحيا فخري. مايك خفيف ولطيف، اني شمك على المكيف، زب بطيزك مثل السيف. خذان الواهس اخوان مايك على بغداد طكشله، لا اخو لا ضلع، من ابو حي نزل ماكو يعبر الاخوي وابن امه سند وحزامي. بدرع بن نزف الك اخوي والطاعة شعاب وحي بن نزف كان هنا. السلمون ماك من اخوي ابو حي بن النجف، ما انتصرت يا بعد قلبي يا بغداد، ما تقولون لابو حي لا بالطيف ولا بالحلم، انتم عطوانين وتليشون ومو زين. ابو حي رضعكم بحكامكم وخذلكم المسالم، كل ما تشدون لابو درع، ابو درع نمبر بالرابط وسمونه الظالم. كسراتنا معروفة باليوتيوب وبالعراق وبالعالم. ونياش ماك ابو حياة الارض ماك الجوز يمرس يفوز، اما تريدين شنو يقول على عرب حي عوز. اقول لكم قزة بغداد وتبلعت العير بعدكم على موبايل الجوز. ابو حيه خلينا نيجي المزوز وتبلعت العير. ابو حيان يا جماعتكم نمبر ربط يسمون المختار، يشد ويا عار ابن عار ويتبلعت العير. غازة بغداد انتم لازمين سلاح الاوسكار. ابو درع نمبر 1 بالنجف يسمونه الجبار. ابو الدرع عار عن ابوكم لا ابو الخيار لا ابو القطار. ماكو صادر من المتكلم درع بالنجف. طيب يا بغداد تكشر لا صعب ولا ضرر. يلا ديك الشهر.